السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يسعد مساكم أو صباحكم حسب التوقيت. فيديونا اليوم طريقة فروج بخضرة بالفرن، طريقتي اللي أنا. أول شي نغسل الفروج كتير منيح بالخل والملح، وهيك بنقطع بطاطا على شقف صغيرة مثل ما بتشوفوا، وطبعا بدنا ليمون وبصل وورق غار كمان. DJ. You can get some. DJ. مكونات اللحمة: كم راس ثوم نهرسون، ومعلقتين من لبن، ومعلقتين من دمس بندورة، ومعلقتين من دمس فلفلة، وشوية بهارات فلفلة حمراء، فلفلة أسود، وكزبرة، وبهارات لحمة، ونخلطهم ومعه شوية زيت طبعا وملح كمان، ونخلطه كتير كويس. Sorry ass DJ. You can get some. Sorry ass DJ. You can get some. خلطنا المكونات كلهم نجيب اللحمة ندهنه كتير منيح بكل الأماكن ونتركه 3 ساعات من 4 ساعات أو نتركه ليلة، فمثل ما بدكن يعني قديش ما بدكن تخلوه بضل يعني، فبيكون أحسن وطعمته بيطلع أطيب. مثل ما بتشوفوا ادهنوا المكونات كتير منيح، حطوا بكل مكان. You can get some. Sorry ass DJ. You can get some. مثل ما شفتوا تحطوا بصل وورق غار مشان ريحة الزنغة، فهون بعدين بطاطا بنجيبه بنحط جوات الكيس الفرن الحراري ونتركه ساعتين 3 أو 4 أو ليلة بيكون أحسن. فبنخلطه كتير كويس طبعا، بس عن جد بيبهدل هالأكلة. وبعدين نسكر تمه، وبعدين بعد ساعتين 3 ونحطه بالفرن، نترك بالفرن على الطريق تقريبا ساعة، ما بتفتحه نهائيا، ساعة ونص كمان، بعدين تفتحه. ومشان شوفوا شفت الصينية الفرن فنحط مي كمان ما تنسوا. فهون نبلش نعمل محمرة، نجيب كم راس توم كمان نهرسهم مع دمس فلفل كتير طبعا، وفلفل أحمر وفلفل أسود، نحط ونحطه على نار مشان يقلي معنا شوي اسمه مثل ما تشوفوا، نكون جاهزة شوي، مو كتير، ما تقلوا كتير، شوي يعني بس هيك مثل انه يخاف وهيك وبس، مو اكتر، لانه بدنا نحط بالفرن كمان مشان ما يكون هيك مقلع كتير. فهون بعد ما نالكن ساعة، ساعة ونص تقريبا بالفرن، بنشيل الكيس اللي عليه نفكه، وبعدين كمان نحطه ونحط محمر عليه مشان ياخد وجه ويصير لونه احمر يعني. فمثل ما عم بتشوفوا هلا بدي احط محمرة كمان عليه. وطبعا كل شوي يعني كل شوي، كل نص ساعة كمان تحطوا محمر عليه بجوات الفرن مشان يطلع طيب، طعمته كتير طيبة. والله طلع طعمته كتير طيب، يعني أنا كتير عجبني بصراحة. هلا مثل ما عم بتشوفوا حطيت شوي بالفرن ورجعت كمان دهنته بالمحمرة وتركته هيك تقريبا نص ساعة، 3/4 ساعة كمان هيك بالفرن لياخد وجه، وبعدين نطالعه. واللهم صل على سيدنا محمد. شوف المنظر، يا هيك المنظر يا بلا، عن جد كان كتير طيبة. اللهم صل على سيدنا محمد. هي بطاطا كمان استوت معنا كتير منيح. فهون خلصت فيديوهاتنا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بنشوفكم فيديو تاني، إلى اللقاء.